مبروك. مش كيف الشغل من النهار الاول تو احنا برده قريب تجيني في وجهي. والشريمه مريقله ربي يستر في هذا العام 17 ساعة صيام، نشبع نوم حتى ننتان، والمغرب مازال ما يبان. في رمضان راني نقول لكم نهار خذوني خير لكم، الدنيا راهي تدور بيا كرشي راهي تستر عليا. كي نهبط للسوق العشية نولي نسخف عيلولية، من كل حاجة نشري حية باه نصبر روحي شوية. أنا في المغرب تفرح عيني كي روح اللي مدير فيني، يلجوع باي باي يخطيني، الميدة راهي ملت لي عيني. زيد نخدمها في خيمة جبوبي، نشرب وناكل مكتوبي، خلي نمسح كل ذنوبي. أنا يا شره مغلوبي، القصيدة لحنها علا وزادت حفها حسني والله. في صعد لها وكملها وللصيمين اهداها والله. يا سيدي وراه العقلي، وراه من قبيل انا نعيط العقلي العقلي العقلي، وراه هذا. يا وراه يقضي في قضية دوكيزيين، يعني يخلي وقت الباي يحل الخيمة نتاعو ويروح يقضي في القضيات. لا حول ولا قوة. جيب لي قهوة امشي اعقب. اوه بزاف دخان هنايا، شيشة مباسيس، بات قاعدة كيما راهي، مازالوا قاعدين يقيسوا في الناس. ياسر اذا مش رمزي هذا، استني والله تقول يشبالو اللي هذا رمزي. Est-ce que tu parles avec moi؟ شو tu parles تاعك هذه؟ قلت لك تا رمزي ولا من هو تا؟ انا هو رمزي. إيه عرفتك. قاعدة المرة تاع عينك هي والله غيرك تبدلت مخلوق. وش بيك تنفختك تقول من هذا بن عمي؟ تنفخ بالذراع، ماكله الزينة، الهوا الزين. هذه هنا الماكلة الزينة هنا، هذه تاكل ماكله زينة هنا في البلاد. شتاك مريض شوية. شو بلاد حسوه، شيشة، حباتو، شخشوخه في فرنسا، في اسبانيا. ماكله الزينة، لعبات زينين، اللي فغيت تحلم ظنك باللي راك في الجنة. سما هذه كنت انت نقولوا احنا في بلاد برا، كنا عند لعبات زينين. يقعد رمزي يقعد ولا لا، هذا نهار مبروك يريح يا سيدي. اسمع طفل، استنى، وش تشرب يا رمزي؟ ليمون نعناع. اعطيه هات له ليمون نعناع، هات ليمون بالنعناع كما نقولوا احنا. ايه يحكي لي يا خويا وش درت لي وكذا وش واخبارك وكذا. نستر في اسبانيا تيرو تجارة commerce. كنت في الاسبان؟ كنت في الاسبان تفرجت على ذوك اللي يشطحوا هولي هولي. يا تفرجت ايه تقول بكري يجري ورا الناس. عندك فوتوات؟ عندك؟ عندي فوتوات بزاف. ايه تالي يكونوا يعرفوك باللي راك تي رمزي ولد قادة، والله واحدة ما تدور بيك لي ولا تخزر ولا تصور بيك. ابروق واش مازلت في المشاكل؟ مازلت تتمسخر؟ وين تشوف هي تاع مشاكل؟ هي قدر روحك، شوف جاي جديد من فرنسا نعطيك ماره اقسم بالله يا الاسبان هذه اللي رحت لها يزلوا فيك، فهمت ولا؟ راني هذاك ومسحسنك، فهمت؟ وفرحان بيك كي جيت، انت ما جبتلناش حتى نقولوا قرعه ديرو من الاسبان، فهمت ولا؟ شليقه قال لك البسها عمي عبروق ولا كذا. ها؟ عبروق نعرفوك بسكره كل بلي مازال دير في المشاكل ومازال تجري، جيب لك فليتوكس ديرو ولا نشري كنت انا من شيفون نقول لك جبتها لك من الاسبان. سما انا محتاج شلالك انا تقول لي الاسبان وكذا، ها؟ ولا قرعه تاع فليتوكس شوفي انا نموسها، هيا كما كانش اشرب هذا الليمون تاعك وخرج عليا برا. قلنا لك و déjà شوف تاك بديت لي الاسبان الاسبان، وانا يا الاسبان هذه قاعدة مريقه في قلبي عن بالك ترياق، فهمت؟ انا من بكري جات نروح الاسبان ما كفاونيش الصوير تاعك. ولا الاسبان حاجة كبيرة، نخدم لك les papiers ونديك. كبيرة ايه كبيرة الاسبان، وانت حتى حاجة صغيرة. نديك عبروق نديك الاسبان. شو تديني؟ نديك الاسبان نخدم لك les papiers بزاف عباد ديتهم الاسبان. متاكد من هذه الهضرة؟ متاكد منها هذه، هذا مكان. واك صايم كيما حنا صايمين ولا انتم تفطروا كي تروحوا ليه؟ نصوموا رمضان. اوه bien. نصلوا نديروا كلش. ولا لا هذه تاع تديني هذه متاكد منها؟ نديك. والدولة تخليك تديني؟ نديك، عندي حق باه نديك، عندي لوزينات بزاف ثم. الدولة تخليك، ركز لي على الدولة. تخليني الدولة، تخليني، كيفاه ما تخلينيش؟ مش كيما هذوك اللي يروحوا بالبابور ومن بعد التليفون في نص الطريق. خدم لك les papiers تروح في الطيارة، لا تروح بابور، حراق نتايا. متأكد من هذه؟ متأكد منها هذه. الله اكبر، الله اكبر. امنا بالله ورسوله. الله اكبر. كان عدت تديني انت الاسبان كما راك تقول الليلة تفطر الاسبان عندي. عبروق نديك الاسبان، بصح حنايا في الاسبان كنسيبو الليل يولي نهار باه نخدمو في الاسبان. يخدموا تاع الاسباني. عبروق لازماتك شوية دراهم باه تخدم les papiers منا نكتيفي لك، لازمتك تتحرك. راني بعد رمضان نروح لاسبان انايا ونديك معايا، ما خليكش من ورايا هنايا في البلاد. هذه الدراهم هذه تاعش انا باش ندير لك وقت هذو. بنخدم لك بها les papiers تاوعك. لازمتك على قداه قول لي السومه قداه. لازمتك على الاقل 60 65 مليون تاعنا هنايا. 60 65 مخليه منين نجيبها لك انا ذي 60 و65؟ في شهرين تريكيبيريها في الاسبان، في شهرين في 2 mois تريكيبيريها. ليه قداه يسلكوا ثم الخدامة عندكم؟ سكو 45 47 بالسوايع الزايدة اللي يخدموها ثم. 47 وشي 47 47 مليون بسواردنا. الشهر. شهر. هذه ما تقولها. والله. ايه هذه ضربه. وش نقول لك دركا حاليا الواجد ما عنديش انا. خليني نضرب ايامات نشوف نضرب خماسي في سداسي كاش ما نلقط. لا زرب لي انا بعد رمضان نطلع الاسبان، منش نقعد على جالك. يا سيدي قلنا لك وقعت برك في ربما. لا كاين بزاف اخرين قالوا لي، قلت لهم non ما نعرفكمش ما نجمش نطلعكم. من الغدوه نشوف روحي، خليني نشوف روحي، فهمت ولا؟ ما ازرب ما ديرش retard راك تيفي. يا سيدي نقولوا ان شاء الله مبروك. وش هو نوصيك وصايا؟ ها قدم هنا ما تذكرها الهضرة هذه حتى الواحد. ما بيناتنا تقعد سبحان الله. فهمت؟ ما بيناتنا. هيا ما نبقيك بالسلامة. تبقى بالسلامة. سلكوا في الليمون. وين سلكوا؟ هي غدوه ان شاء الله راني نعيط لك بالتليفون ونقول لك هيا صحة. صحة. اسمع انت الليمون تاع هذا السيد والقهوة هاني من بعد نسلكك، يجي العقل يقول له هو عمي عبروك هذاك، فهمت ولا؟ جردهم ثم مركين في المرة. هيا صحة سحوركم يا سيدي، السلام عليكم. انا غادي نعطيها l'étranger وما نقعدش هنايا نديرونجي، خلي من العرب نرفد congé ومانيش مليح هنا مانيش مليح. انا غادي نعطيها لاسبانيا وما نقعدش هنا حتى ثانية، اقعدوا انتوما عسوا هنا ومانيش مليح هنا مانيش مليح. علي bye bye العقلي كاع les amis تاوعي bye bye، اقعدوا فيها هاني رايح bye bye. تحية لإسبان. هيا رمزي خويا هيا كلش وجه الهربة ولا انتوما.